الحوثي البحري. الإرهاب الحوثي البحري جزء من الإرهاب العام الذي يمارسه الحوثي، وقد تعددت إرهاباته وتنوعت في البر والبحر والجو، غير مبال بجريمة ما يقترف. ولم تقتصر جرائمه المتوحشة وإرهابه البشري على البر فقط فوق الأرض، بل تعد ذلك إلى البحر، والذي فاقم من الأزمات الإنسانية المتعددة على طول اليمن وعرضها. وفي الواقع الإرهاب البحري من المصطلحات المعاصرة والجديدة الذي جاء مع تزايد العمليات الإرهابية البحرية وتطور إلى نمط، وبالأصح تطور نمط عدوانها. الإرهاب البحري نتناول هنا تعريف الإرهاب البحري لنرى مدى تلاؤم ما يفعله الحوثي ويقترفه مع هذا التعريف الموجود في الموسوعات السياسية. الإرهاب البحري هو ممارسة أفعال وأنشطة إرهابية في البيئة البحرية، بحيث يتم استخدام أو استهداف السفن أو منصات ثابتة في البحر أو الموانئ، أو استهداف أي من ركابها أو طواقمها، أو استهداف مرافق أو مبان ساحلية، بما في ذلك المنتجعات السياحية ومناطق الموانئ والبلدات أو المدن الساحلية. هذا هو التعريف الرسمي للإرهاب البحري. ولو استقرأنا وتتبعنا جرائم الحوثي لوجدنا أنه قد نفذ كل واحدة من هذه النقاط أو الجزئيات التي ذكرناها أو أشرنا إليها. ويختلف الإرهاب البحري عن مفهوم العدوان البحري، حيث تقع الثانية ضد سلامة الأراضي والاستقلال السياسي لدولة من الدول وأطرافها، بينما تقع جريمة الإرهاب ضد سلامة الأشخاص وممتلكاتهم وحقوقهم وحرياتهم الأساسية وأطرافها، ولا يكون إلا أفرادا أو منظمات إرهابية أو عصابات الجرائم المنظمة. جميع هذا أيضا مارسه الحوثي. مارس الحوثي إرهابه البحري الذي انعكس كوارث مرعبة على حياة اليمنيين وغير اليمنيين، إذ استخدم البحر في التهريب والقرصنة منذ العام 2014 وإلى اليوم. فقد نشطت التجارة الممنوعة والتهريب والمخدرات والاتجار بالبشر وتهريب السلاح في الجزر اليمنية المتاخمة للجزر الإريترية، ومثلت ميدي تحديدا نقطة الانطلاق لهذه الجماعة من وقت مبكر. لذا استمات عليها الحوثيون في الحروب الدائرة بينهم وبين الشرعية، لأهميتها لهم بالطبع كونها نقطة تهريب مهمة. من ناحية ثانية مثلت إيران من خلال تواجدها في الجزر الإريترية السند الخفي من خلال تدريب عناصر جماعة الحوثي الإمامية، وأيضا دعمهم بالمال والسلاح من خلال جزيرتي ميدي وكامران. وكما تمثل لهم سندا في الدعم اللوجستي والإسناد، فإنها قد تمثل لهم مأوى وملاذا آمنا في حالة الهروب والتخفي إذا ما تمت المطالبة بهم من قبل الدولة. وفي واحدة من ألاعيبها السياسية عملت إيران من سنوات طويلة على إيهام حكام إثيوبيا وإريتريا أن بينهم نسبا وصهرا منذ هجرة آل البيت الأوائل بزعامة جعفر بن أبي طالب إلى الملك الحبشي أصيحمة، وبالتالي فلا بد من عودة هذه العلاقة بين آل البيت وشعب التجراي في إثيوبيا، وهو الشعب أو الإقليم الذي يعتبر نفسه من سلالة الملك النجاشي أصيحمة. ونفس اللعبة أيضا استغلتها إسرائيل، فهي تعتبر أسرة الملك السابق هيلا سلاسي من سلالة ملك بن سليمان، وهو وفقا لمعتقدهم الابن غير الشرعي للملك سليمان من بلقيس الملكة اليمنية، حسب ما يحكي كتاب الشيطان والعرش، ويحتفظونهم أيضا بهذا النسب في سجل مجد الملوك. لهذا
تستأجر إيران 3 جزر في إريتريا، وبمقابلها تستأجر إسرائيل أيضا 3 جزر أخرى، وجميعها مقابلة للسواحل اليمنية التي تقع تحت رقابة هذه الجماعة بالأجهزة المتطورة التي وصلتها من إيران. منذ عام 2015 نشرت الميليشيات الحوثية مئات الألغام البحرية في المياه اليمنية في البحر الأحمر، وانجرفت العشرات منها مسافة تزيد عن 90 كيلومترا بين جزر حنيش ومضيق باب المندب وخليج عدن كما تذكر التقارير. ويذهب الخبراء إلى أن الألغام البدائية التي ينشرها الحوثيون ومصنعة بعيوب تجعلها لا ترسو مكانها وذات خطر محقق على خطوط الاتصالات البحرية والملاحية، ويمكن أن تظل عائمة في البحر الأحمر حال عدم اكتشافها من 6 إلى 10 سنوات. هذه الألغام البحرية نقلتها إيران إلى داخل البلاد داخل حاويات أو سفن مساعدات أو ما أشبه. أما النوع، أنا أتكلم الآن عن النوع المتطور، أما النوع البدائي فهو معبأ ومجمع ومصنع محليا ولكن بمواد وخبرات إيرانية. وتشكل هذه الألغام عائقا كبيرا أمام وصول سفن المساعدة الإنسانية إلى ميناء الحديدة، ناهيك عن مقتل وإصابات عشرات الصيادين اليمنيين في البحر الأحمر من الألغام الحوثية الطافية التي ترتطم بها زوارق وسفن الصيد. وفقا لتقرير منظمة سام للحقوق والحريات، تأثرت الشعاب المرجانية والأسماك في البحر الأحمر بسبب زراعة الألغام البحرية. وفقا لتقرير مجلس الأمن للعام 2016 الذي ذكر أن فريق التحقيق في عمليات الضبط البحري حدد الفريق 2064 سلاحا يمكن أن تنسب مباشرة إلى جهة تصنيع إيرانية أو تكون ذات منشأ إيراني، مقارنة طبعا بالقطع التي عثروا عليها. أما تقرير مجلس الأمن للعام 2018 فقد ذكر ما نصه. في عام 2018 ظل مستوى التهديد المحدق بالأمن البحري في البحر الأحمر عاليا جدا، وعلى الرغم من أن العدد الإجمالي للحوادث لم يكن أعلى مما كان عليه في العام السابق، فقد ازداد الخطر على النقل البحري التجاري مع استخدام قوات الحوثيين منظومات أسلحة تتطور بشكل متزايد لمهاجمة ناقلات النفط التي ترفع علم المملكة العربية السعودية. وسرد التقرير جملة من الوقائع الإرهابية التي نفذها الإرهاب الحوثي. ويفرض الحوثي إرهابه على العديد من الموانئ اليمنية، وأهمها ميناء الحديدة الذي يستخدمه للتهريب ولجباية الأموال وللسيطرة على السفن التي تمر منه وإليه. كما يستخدم الحوثي إرهابه أيضا على المراسي والجزر اليمنية التي تقع تحت سيطرته، علما أن اليمن تقع على ما يزيد عن 442 كيلومترا على البحر الأحمر. أغلب هذه المنطقة أو أغلب هذه المساحة أو المسافة تسيطر عليها جماعة الحوثي، وقد شكلت كما ذكرنا تهديدا كبيرا أمام الملاحة الدولية وأمام سفن الصيد وأمام السفن التجارية القادمة من مختلف أنحاء العالم. فإرهاب الحوثي تعدى البر وتعدى الجو وأصبح حتى في البحر نعم، وتضررت بسببه أيضا حتى الأسماك كما تضررت حيوانات البر
من الجمال والأبقار والماعز، ناهيك عن بني البشر.